مرحبا، معكم هبة. اليوم راح نعمل توتوريال على كيفية صناعة هذه الحلقات البيضاء، يعني الموضحة في الصورة. حلقات جميلة جدا وبسيطة. لو تابعتوا الفيديو راح تستطيعوا تعملوها يعني بكل سهولة. ولا تنسوني بالاشتراك والدعم في قناتي. هنا راح نوري لكم الماتيريال اللي انا استعملته. استعملت هنايا خيط الفاير لاين، وهو خيط ذو جودة يعني رائعة، لكن نستطيع نقدر نستعمله خيط عادي يعني لاستعمال للخرز. الخيط المخصص للخرز هذا الخيط الشفاف. وعندي إبرة تكون رقيقة يعني تاني، أيضا لاستعمال للخرز. احنا نقولوا له العقاش الخرز. هنا عندنا عقاش أبيض، وهنا عندي عقاش هذا الضوغي، هذا الخرز الذهبي. هذا نوعية تاعو ديليكا سيد بيت سايز 11. هذا هو والخيط اشتريتهم من موقع أمريكي. إن شاء الله راح أعمل لكم فيديو عن كيفية شراء هذه الأدوات ومواقعها، يعني للناس المهتمة طبعا. والآن نبدأ العمل نتاعنا. ناخدو 2 خرزات ذهبية، ندخلوها في الإبرة كما راهي واضحة، ندخلها في الخيط. نفوتو النصف هكذاك، نخلو واحد 5 سنتيمتر من الخيط، ونعودو ندخلو الإبرة في الحلقة الثانية كما راهي واضحة، كأننا نعملو يعني عقدة بالخرز. نعودو ندخلو الإبرة في الحلقة الأولى، نعودو ندخلوها فيها باش يكونوا يعني يخرج لنا شكل حلقة خرزة قدام خرزة يعني مقابلتها هكذا. وأنا هنا نفضل نعاود ندخل هنا يعني لحماية العمل تاعي، باش يكون يعني بلو سيكوريزي، باش يكون مليح يعني عمل مؤمن هكذا كما راهي موضحة. والآن نبداو نطلعو تصاعديا، ناخذ خرزة أخرى يعني الثالثة، ندخلها في الثانية هكا، يعني الثانية في الثالثة، ثالثة في الثانية، وهي رايحة هكذا. ندخل الخيط، نعاود نولي في الثالثة هكا، ونجيب الرابعة، نعاود ندخل الخيط في الثالثة هكا، ولا كأننا نعمل عقدة بالعقاش. نكرر العمل حتى نتحصل يعني على مستقيم من الخرزات. نكمل العمل تاعنا حتى نتحصل على 32 حبة. يعني في البروجيكت تاعي عملت 32 حبة من هذه الخرزات الذهبية كما رانا نشوفوا هنايا هكا. نعملو مستقيم، ثم ناخذ 3 خرزات، 3 ندخلهم في الأولى هكذا، 3 ندخلهم في الأولى، نعملو كأننا نعملو دائرة، احنا اسموها لوب، في الانجليزي اسموها لوب. نعملو اللوب هذه. هاد اللوب واش يكون الاستعمال تاعها؟ يا اما تكون يعني ديزاين، يعني نخلوها ديزاين، ولا راح نستعملوها كلوب يعني ندخلو فيها من بعد الاكسسوار تاع الحلقة اللي يدخل في الأذن. نعاودو نولو للخرزة الثانية، نهضرو دائما على تاع المستقيم، نعاودو نولو ليها، ناخذو وحده تانيك، ناخذو ذهبية، ندخلها في الخيط، ثم
نبعدها وندخل الإبرة في الخرزان تاع المستقيم، وكيف كيف نعاودوها مع الثانية يعني من الجهة الأخرى وندخل في المستقيم هكذا، ونعود ندخل الإبرة في الثالثة، خرزة ثالثة يعني تاع المستقيم اللي هي ذهبية. وهنا نبداو الشكل نتاعنا، ناخذ واحدة بيضاء واحدة ذهبية، كيف كيف ندخلهم غير في الخيط، ثم نبعدو الذهبية، دايما نخلو الذهبية اكوتي، دايما نبعدو الذهبية على جنب وندخل الخيط في المستقيم. نفس الشيء من الجهة الأخرى، يعني نزيد ناخذ واحدة بيضاء واحدة ذهبية ونبعد الذهبية، ندخل الإبرة في البيضاء في الذهبية نتاع المستقيم. وهنا نركزوا مليح لأنه يشوفوا الإبرة دخلتها في الذهبية تاع المستقيم وخرجت، يعني ما تدخلش في البيضاء تاع الجهة الأخرى. هاك نعاودوا ندخلوا الإبرة ندخلوها في المستقيم ونأخذ 2 بيضاء. دوكا أنا نزيدوا تصاعديا، أنا نطلعوا تصاعديا في الشكل كما هو موضح، نطلعوا تصاعديا 2 بيضاء واحدة ذهبية ندخلوهم في الخيط، بعدوا الذهبية وندخلوا الإبرة في البيضاء هكذا وندخل في المستقيم. نكمل في الجهة الأخرى نفس الشيء، ناخذ 2 بيضاء واحدة ذهبية ندخلها في الخيط، نبعد الذهبية وندخل الإبرة في البيضاء وندخلها في الذهبية نتاع المستقيم هكا، ونكمل تصاعديا، يعني 2 بيضاء مورها تجي 3 بيضاء وواحدة ذهبية، 3 بيضاء واحدة ذهبية. احنا ندخلوا الإبرة هنا اللي ناخدو 3 واحدة ذهبية وهي رايحة، نكملوا هنايا تصاعديا مثل الشكل الموضح نتاع الحلق، يعني 3 بيضاء واحدة ذهبية، بعد 4 بيضاء واحدة ذهبية. وكما راكم تشوفوا في الشكل كي نلحقوا لل5 نبداو نضاعفوا في العدد، يعني 2 5 وبعد 2 6 وبعد 2 7 2 8 حتى نكملوا لهذوك المستقيم هذاك اللي فيه 32، يعني حتى نلحق الدرجة 32 تاع الخرز الذهبي. يعني هنا حبيت نزيد نوري لكم كي لا تختلط الامور باش ما تتلفش. هكذا ناخذ البيضة هكذا نكونوا كملنا كاع الخطوط نتاعنا. وبعد كي نلحقوا للخط للحلقة لهذيك الخرزة رقم 32 ناخذ 4 ذهبية ونديروا نفس الشيء، هذه تكون كديكور يعني هي النهاية،
متاع الحلق، عملت هكا ديكور. أخذت من الجهة الأخرى ربعة ذهبية وأدخلت يعني الإبرة كيف يعني نفس الطريقة. عفوا هذه نمرة 32. هنا كي تحصل الإبرة نجبدوها بالبانس. وهنا واش راني ندير، راني نعاود هنا نسيكوريزي في الخدمة نتاعي، يعني راني نأمن في العمل نتاعي. نعاود ندخل الخيط للداخل، ومن بعد نعمل عقدة ونقطعه هنا باش العمل نتاعي ما يتخربش وما يتقطعش. هنا نأمنه، يعني نعاود ندخل الخيط للداخل ونعمل عقد. وهذاك الخيط اللي قلت لكم خلوه داك 5 سنتيمتر ولا 4 كيما تحبوا، هذاك نخليه باش هنا نعمل اللوب اللي راح نديروها تانيك. درنا لوب في الاخير، درناها للديزاين، وهنا عملناها كما قلت لكم باه ندخلوا فيها الاكسسوار نتاع الحلاقه. دوك نوري لكم كيفاش نديروه، يعني نعمل لكم الطريقه. هنا اخذنا 4 ذهبيه، عملنا تاني كين لوب وندخلوها. هنا نعاود راني نسيكوريزي تاني في الخيط، نأمن في الخيط نتاعي. نعاود ندخل تاني une autre fois juste pour sécuriser le travail، باش ماشي من بعد يتقطع وكم سي ما درنا والو. هكذا نعاود ندخل للداخل حتى نعمل عقدة، ومن بعد نقطع الخيط. نجبد بالبانس، لانه لما تحصل يعني افضل طريقة انه نجبد بالبانس، ما نقعدوش نعاسرو فيها. هكذا نعاود ندخلوه. بعد هنا راح نعمل العقدة نتاعي، بعد نقطع الخيط. شوفوا ناخذ جهة اللي تعجبني وندير العقدة نتاعي هكا. هكذا وندخلها ونعاود ندخل الإبرة هكذا باش نكون متأكدة باللي العمل تاعي ماش راح يتقطع، باش يكون عمل يعني نقي. يعني انا في الفيديو ما طولت لكمش، انا نحب نأمنه بزاف، نعمل عقد كثيره وندخل حتى للداخل كاع، مرات نعاود نولي كاع للاول. هنا قطعت الخيط وعاودت دخلت في الخيط الاول كيف نزيدو نأمنوا العمل نتاعنا. وهنا راكم تشوفوا بلي كاين بزاف خيوطه، يعني كتير خيوط خارجه، لانه انا اضفت خيط وراح اعمل لكم في توتوريال اخر كيفاش كي يخلص لنا الخيط نضيف خيط اخر. هنا ما حبيتش نطول التوتوريال، قلت نعمله في توتوريال اخر كيفاش نقدروا نضيفوا يعني خيط اخر كي يخلص لنا. هنا كيف راني نسيكوريزي في لو طرافاي نتاعي. دونك سي لا ميم شوز بلا بانس نجبد الابره لانه تما خلاص العمل ولا مزير. وهنايا شوفوا عندي زوج خيوطه، يعني طريقه اخرى باش نأمن. واش ندير هنا ما نقدرش ندخل الابره، نبدا هنايا نربطهم ونقطع فوالا. هكذا العمل تاعنا يكون نقي، يكون مزير، يكون جميل. يعني هاو الشكل نتاعنا نهائي. دوكا نروحوا كيفاش ندخلوا له الاكسسوار هذاك. هنايا عندي هاد العلبه فيها بزاف اكسسوارات، تاني بعد نوري لكم منين شريتها ونعمل فيديو على الاكسسوارات اللي عندي واللي نستعملوها في صناعه المجوهرات.
هنا راح نجبد المناقش اللي نستعملهم ولا يقولوا لهم بالعربية أقراط ولا حلق الأذن. أنا عندي هذا الشكل، راح نخير هنا الشكل اللي نديرو. وفيس نشوف تاني لا كولور اللي توالم، يعني اللون اللي يوالم الموديل نتاعي. هنا عندي تاني هذا الموديل، يعني البيزك اللي موالفين دايما نشوفوه في المناقش. وعندي تاني آخر بصح جاتني الكولور تاعو شويه ماشي موالمه مع الموديل باسكو فاتح. هذه دونك هنا خيرت هذاك الموديل الاول. راح نوري لكم كاين طريقتين كيفاش ندخلوا هذا هذا الاكسسوار. يا نستعملوا جامبرينغ اللي وريتها لكم، هذيك الدائره هذيك، يا ندخلوه ديريكتومون باسكو هذا الموديل يعني سهل. ندخل هذا الحلقة ديريكتومون ونكونوا كملنا يعني الموديل نتاعنا. يعني هكا يكون الشكل نتاعنا جميل يعني. وهنا حنوري لكم طريقة ثانية نستعمل هذه الجامبرينغ نقولوا لها، واستعمل لي بانس بيان سور. دوك نشوفوا كيفاش نفتحوا هذيك الجامبرينغ، وان شاء الله في فيديو اخر راح نوري لكم كيفاش طريقة عمل هذا الجامبرينغ. نحكموا هذيك الجامبرينغ بالبانس نفتحوها. شوفوا كيفية الفتح، خسارة هنايا في الفيديو ما بانت ليش، سمحوا لي. صح شوفوا ما نفتحوهاش يعني من اليمين لليسار، ما نفتحوهاش هكذا، لا نقشوا ندخلوها للداخل هكذا، كأننا ندخلوا هذيك الجامبرينغ للداخل. فوالا فهمتوني، ندخلوها للداخل. ان شاء الله تكونوا فهمتوا الطريقة. ومن بعد ندخلوا فيها الحلق ونغلقوا عليه هكذا ما يخسرش الجامبرينغ تاعنا. ندخلوها في العمل نتاعنا، نعاودوا نغلقوا عليها ونسيو هذيك الفتحه نديروها للداخل هكا. وبعد ندخلوا فيها الحلقه. علاش نزيدوا جامبرينغ من داك نزيدوه باش تكون هكا مرنه، الشكل تاعنا يكون مرن فليكسيبل هكا، يزغد كيما نحبو، يكون شباب حسب الذوق تاني. ولكن انا في هذا الموديل اخترت اني ما نحطش جامبرينغ، يعني جا الموديل شباب بلا الجامبرينغ. هنا برك حبيت نوري لكم الطريقه، يعني هناك عده استعمالات، وهذه هي، هذا هو يعني البروجكت النهائي. هذوما الحلقات، ان شاء الله تكون عجبكم الفيديو ولو اعجبكم الفيديو لا تنسوني بالاشتراك، ادعموني من فضلكم حتى يعني تحفزوني نزيد نعمل لكم فيديوهات اخرى. وشكرا.